مبارك مبارك مبارك. تقبل الرواق. سياران تير طيب تسوق تخدم لنا زولي إتاب بلار نكو جد برجد سړی دا وایي ترا لوی کړی موږي لوی کړی موږي بدش کنځاوي خلکو ته لیکلې وي هیڅ چا هم شابه نه کړی لا باندې ودا لا سلطان ده سلطان ده واسه بعدين وتصور في وجه عشان ماما عشان ماما عشان ماما على راس شمخ نور صح؟ ورا هذا بالمخرج دوك دابا شنوخ متشايني بيرت بيدر زبيات بارنون ترك شمو محمد هذا الغور محمد هذا الغور كواش صياد جمادنا سلارا وقت Berapa saja sejual? تعال نزل Hah? تعال نزل. مبارك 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 مبارك. فاز كلاس لما قال لي سيف. ليجا خلوش ليجا أظن كريمة ما فاسب نص. لا توصل بطاقة وتراقي نواب كوري. كم وش نقوله؟ أول شيء نقوله. يتقوله كوري. عباس خان. نور خان رجل نور خان. إيه غير بكرة والله. ده قول إيمان إسلامات والله. خان دور رجل خان. أقول يا مان يا ورثام تاكل يا مان يا وش تنظر ما تنسى يا وش تنسى
هلته یو ناست دی که نه هو ناس ناس یا ایسته دی نه تاسو را باندې وته Eu para que moacha. تعالوا كل برس سليور ترى لا شو كل كبير الياس هلا راس الله ما جمع على واش ولد الواش هو بتاع فلاش كده لا توقعت بس سيدة خلق بدراوشي لازم كل كلمه لي رګه جاسره وټه سپیشل بم نیو او دراغو پور ډیره پورې غږاو